السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. جيت وجبت معايا الجديد. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفة اللي هي رائعة. بالنسبة لهاد الوصفة هذه فيها الراس ديال l'avocat. L'avocat كما كتعرفوا راه هي منفعه بزاف، لا تاكلوها ولا الذات ولا الشعر ولا بزاف د الحوايج كتصلح هاد الراس l'avocat. حنا ناكلو وما نلوحوش بحال هادشي خاصو يتقرا عليه الانسان ويعرف لاش كيصلح. نفعو نتنفعو. عندنا راس l'avocat، انا قسمت وحده هي راه ولات حمراء، وعندي l'alcool طبي من ال pharmacien. ونبداو على بركة الله. انا راه قسمت وحده حيت غنستعمل غير وحده في هاد الوصفة، حيت l'alcool قرعه صغيرة ماشي كبيرة بزاف. ها هي، ونتوما كتمشيو على قد داكشي اللي قدرتو عليه. بالنسبة غنشدو هاد القريعه وغنديرو هاد l'alcool. صدقوني راهي رائعة هاد الوصفة هادي اللي شاركت معكم اليوم. غنحيد الطبسيل وغنشدو داك l'alcool غنخويوه في هاد راس l'avocat. بسم الله، بحال هكا. ولكن غنخليوه حنا حتى يرتاح. بالنسبة لهاد l'alcool وهاد الراس ديال l'avocat تحركوه فحال هكا، وراه الماء راه ما يبقاش بيض، راه يولي فحال جاي الحموريه. ها هو شتيه، شتوه حتى انا. بالنسبة لهاد التخليطه هادي غنخليوها ليلة كاملة تبات، وتا الغد ليه عاد تستعملوا هاد l'alcool. بالنسبة مني غنبيتو غنحيدو العظم وغنردوه للقرعه ديال l'alcool، باش مني نديروه نستعملوه نديرو رشاشه هكا احسن، حيت الا جينا نديرو بالقطن ولا بيدينا راه كله غادي يمشي. الا ردينا لقرعتو احسن. هذه هي الوصفة اللي شاركنا معكم اليوم ان شاء الله، راه هي مجربه وزوينه العظام والبروده واي حاجة تضركم راه هي مزيانه ليها هاد الوصفة، وتبعوها. بقاو حتى تساليو هاد l'alcool وتبان لكم النتيجة، وعاودوا ديروا وحده اخرى كل ليلة تتبغيو تنعسوا. ورشوا في الاماكن كاع اللي عندكم فيها الالام. والله يجيب الشفاء للجميع ونتمناو خير للجميع. لا اله الا الله محمد رسول الله. يلا بسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله جديد.